انتم ديتوا الصحراء المغربية وديتوا الحوت نتاعها والشط نتاعها، وحنا عطيتونا بن بطوش وعطيتونا الصنادل نتاوعه، وحنا حصلنا في بن بطوش. شوفوا الاعلام تاع المغرب، شوفوا، وري لهم الاعلام تاع المغرب، وري لهم، وري لهم ال drapeau تاع باش تقولوا منا ولا منا. ها ها ها، يا عمر راسك، شلل عينيك. هيا هذه تضرهم على بالك، هذه هاد la photo تضر الذباب على بالك، الذباب ينضر. مازال راني محبوس وما نقدش نكون libre à 100%، malgré راني نهدر وكل شيء، mais ماني حاس روحي ما رانيش libre à 100%. بصح والله العظيم وشاهدكم والله العظيم ونروح. خي سفيان. غادي نولي ندير واحد les vidéos، قسما بالله غير هذا تبون وشنقريحه، شوف يا تقضبهم سكته قلبية يا غادي يستقيم. وقولوا لي غير هذا الشط وين جاي هذا البحر؟ هذا في الداخلة سي. هذا في الصحراء المغربيه، في الداخله، هذا بحر سميتو فم الواد. ها خوتي، يا خوتي، على بالكم باللي شنقريحه لو كان يشوف هذا الفيديو غادي يدير un paquet complet تاع les couches Pampers، paquet complet، ماشي غير وحده، خاص وحده ما تكفيه. خويا سفيان، خويا سفيان. يشوف هذا الفيديو، هذا شنقريحه لو كان يشوف هذا الفيديو، couche وحده ما غاديش تكفيه، غادي تولي جفافه بالماء بالبول، غادي يدير تخرج له. complet كاع. هذا بقى تخرج له البوله من الجنب. يا paquet complet، وغادي يدير réserve تاع ليلة بأنه هذا ليله. الشاطئ فيه ثروات سمكيه، فيه ثروات سمكيه، وهذا هو البحر اللي باغي بن بطوش يدير اتفاقية مع الاتحاد الاوروبي. هكا رضوان، يا رضوان، وراه رضوان؟ ما راهش انا هنا. كنسمعك. كيسمعك. رضوان. كيسمعك، كيسمعك. هاكا خويا، ياه، انتم ديتوا الصحراء المغربية وديتوا الحوت نتاعها والشط نتاعها، وحنا عطيتونا بن بطوش وعطيتونا الصنادل نتاوعه، وحنا حصلنا في بن بطوش. حنا بن بطوش دروك راح حاصل فينا كي الرزمه، كي ديك المجلود. خي سفيان. بطوش هذا وين ما يروح ندو عزرينه، الى رحنا المؤتمر ندو عزرينه، الى رحنا للروس ندو خي جوال، سفيان. الى رحنا للبريكس ندو خي سفيان. دين اماتهم. هكا رضوان، انتم ديتوا الصحراء المغربية وراكم تستغلوا في الثروات نتاوعها، وحنا عطيتونا هذا جد الراسه تاع والدي، هذا بن بطوش راه حاصل فينا دروك. خي سفيان، خي سفيان، واحد كلمه، اسمع اسمع سفيان، سفيان. ها نعم. يتربى في عزكم اخي ديالي، يتربى في عزكم. على بالك. يا سي سفيان. اي كي جبناه ال moustache تاعه كان كحل، اش بن عندنا ولا بيض ال moustache تاعه بن عندنا. سفيان، راه هذاك مدير البنك، هذاك صاحبي مدير البنك عندكم. فينا صي، حصلوا فينا، حصلوا فينا، حصلوهم فينا. ودروك نقول لك حاجه، اه والله ما راهم رايحين من تندوف، طيب ما راهمش رايحين من تندوف. هادي تندوف، هادي تندوف، هادي صاي ولات تاعهم. سي سفيان، سي سفيان. نعم. غادي ندوي مع اختي امال، توقف شي واحد صحراوي، توقف تماك، وقف شي واحد صحراوي وعطية اسئله، اسمها الليلة اسمه، وعطية يعطيك التفاصيل، واخا بغيتي. كما تحب. باش يعني تاكد بان هذا ميناء الداخلة يعني. لا. هذا شو. لا لا، شوف شوف، الا كان على هذا التاكد، لا لا، بس pas la peine، انا راني مأكد. ايوه، المهم لا يبلغ. ايوا. لا لا، انا راني مأكد، الا راك باغي ديرها زعما كيما نقولوا حنا discussion، OK، بصح انا هذه باش اللي مكتوبة على نتاكد. جماعة اش. انا راني مأكد 100%. الله يحفظك، الله يحفظك. انا تشوف. الله يحفظك. انا نعرف باللي انتم خوتي وما عندكمش هذاك الخبث نتاوعنا. بارك نتوما الله فيك. صرحاء صرحاء، وانتم ربي عاطيكم على حساب قلوبكم، ونقولها من هذا المنبر. راني مع الله يحفظك، الله راني مع يحفظك هذاك يا سفيان، سفيان. بارك الله فيك. لكن ياك عهدتك عند جوهره، قلت لك نتلاقى معاك في المغرب، اقسم بالله تركبك في العماريه وندور عليك الدقة المراكشيه. انا دابا تقول لي هاد الهضرة، طلب لي ربي يطلق سراحي الاولى من السجن. اقسم طلب لي ربي بالله. الاولى يطلق سراحي عاد. آمين. ان شاء الله خويا سفيان. ان شاء الله، امين، الله يجعل ربي يطلق سراحك. ايوا، دير في راسك الاولى، قول لي الله يطلق سراحك يا سفيان، مين ربي يطلق سراحي من هذا السجن cabriolet، parce que راني في حبس كابريولي. على بالك مازال راني محبوس وما نقدش نكون libre à 100%، malgré راني نهضر وكل شيء، mais ماني حاس روحي ما رانيش libre à 100%. بصح والله العظيم وشاهدكم والله والله العظيم ونروح خي سفيان. غادي نولي ندير واحد les vidéos، قسما بالله غير هذا تبون وشنقريحه، شوف يا تقضبهم سكته قلبية يا غادي يستقيم. دابا لاباس، السلام عليكم. السلام. هو الدري غيدوي معاكم. السلام عليكم، السلام عليكم الاخ. بالله حتى يدير المايك تيدير. الحمد لله. مرحبا بنا عندكم. الله يحفظك، الله يحفظك. الله يحفظك. قرب قرب المايك، قرب المايك قرب للفم المايك ديالك. قرب المايك لفمك، قرب المايك. قلت لكم انا مرحبا بكم كاع كاملين في مدينة الداخله، مدينة ربي يخليك. الداخلة كاع اجواء ديال الداخلة كاع ما كاينه في اجواء في مدينة اخرى. مدينة الداخله، وريهم الشاطئ ديالنا، الشاطئ. ما شاء الله، ما الشاطئ شاء الله. الأول. ما شاء الله. هذا الشاطئ الاول والشاطئ الثاني راه كاين 25، 28، 25، 28، كاين كاع الشاطئات كاملين لا تشوفوا كاملين. لا نتكلم معكم الحسية ما تفهموا مني انا. انا كنفهمك غير بارد، كنفهمك. انا نتكلم معكم بالحسانيه ما تفهموني انا. لا، نتكلم معكم غنفهمك. بالشاطئ فم بير ها. الله يبارك، الله يبارك. الله يبارك. تكلموا كاع. كنفهمك. يقولوا غير شي سؤال يقولوا لي انا كي جاكم هذا الشاطئ هذا كامل؟ والله. جنة فوق. واحد واحد. تكلم سفيان. انا واحد قلت له واحد. جنة فوق الارض، هذا مكان. تكلم تكلم اخويا. واخا نهضر انا خويا، كنهضر معاك من كازا، من الدار البيضاء، وانا راه عجبني هذا الشاطئ هذا، تبارك الله عليكم. كازا والناس الدار البيضاء، بغيتك الله تتكلم. يحفظك. بغيتك تتكلم انت كاع، انت اللي إيوا واخا. كتسمع صوتك وحسك كاع. واخا كان المهم ما كنحبوكم في الله، راه خوتنا احبابنا، وراه عجبني هذا الشاطئ، وان شاء الله غندير واحد الزيارة ليه، لان حدي قلميم، حيت انا ولد قلميم ولكن نزيد في الدار البيضاء. انا من الناس قلميم كاع كاملين. انا من ايت بعمران، خوكم من ايت بعمران توتلين، ولكن مزايد في الدار البيضاء، وراه ان شاء الله الرحمن الرحيم غنديروا زيارة تما في الداخلة المغربيه، وهذا الشاطئ عجبني بزاف بزاف، يعني كيضاهي بعض الشواطئ هنا في المغرب. شي شاطئ، ما قاطعش في كلامك، يعجبك شي شاطئ واحد اخر؟ كاين شاطئات بزاف الداخله، كاين فومبير، كاين 40، كاين 25، كاين شحال من حاجه، كاين اوتيلات زوينين، كاين شحال من حاجة ما تشوف وما من ناحية الجولة محينات تشوف شحال من حاجه، راه بزاف. احنا راه مغاربة واثرنا. ها هو الخيل، راه تركب في الخيل بحال هكا. ها انت الناس راه يركبوا في الخيل، ها انتم تخرصوا كاملين، راهو تخرصوا كاملين. ها الناس كاملين يركبوا في الخيل ويلعبوا العاب دراري الصغار. الا جيتي للدار البيضاء مرحبا بك اخويا، مرحبا والف مرحبا. مرحبا بك انت في الداخلة، ومرحبا بك بولادك وبعائلتك كامله، مرحبا بك في اي لحظة في اي أحفظك. واخا يكون الصيف ولا ما انتم كيكون عندكم الصيف، حنا عاد كيكون عندنا الصيف. مرحبا. عندكم الشتاء، حنا عندنا واخا. الصيف حنا هنا. مرحبا بك في اي لحظه، في اي لحظه. شكرا، راكم اي واحد راكم كيجرب، اي واحد كيجرب كيعرف الخيل وما كيعرفش ليه كيجرب، ماشي اي واحد كيركب، اي واحد كيجرب وكيعرف اي واحد. ومرحبا مرحبا بكم كاملين كاملين في هاد السيدة هادي ولا تخلي نتوما أهل الكرم. abonné. ومرحبا بكم. احنا كنديروا هاد ال concept هذا زوين في اي بلاد، اي بلاد كنديروا، اي بلاد كنديروا فيها هاد الفيديوهات هادو في اي بلاد. مرحبا بكم كاملين، واللي دخل يدير abonné باش يشوف الجديد ان شاء الله، جديد ان شاء الله، ديما جديد ان شاء الله. ومرحبا بكم. مرحبا، انتم اهل الكرم، انتم اهل الكرم، انتم اهل الكرم، الناس الجنوب. الله يعمرها دار. ها شوف، ها شوف الخيل كي راه يدير له. ابعث لنا شوية رملة يديرها في السربيته، قال لك مليحة للزهر. ها شوفوا الاعلام تاع المغرب، شوفوا، وري لهم الاعلام تاع المغرب، وري لهم ال drapeau تاع باش تقولوا منا ولا منا. ها يا عمر راسك، شلل عينيك. هيا هذه تضرهم على بالك، هاد la photo تضر الذباب على بالك، الذباب ينضر. تيقبلوا تحيدي، ما تبينيهمش. كيوني بيك. حيدي الكاميرا، حيدي الكاميرا. السلام عليكم. حيدي الكاميرا، حيدي الكاميرا. ممكن داير واحد live في تيك توك على مدينة الداخلة، ممكن تهضروا عادي. السلام عليكم اخويا، السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم. مزيان. كنسمعوا اخويا. عليكم كنسمعوا. السلام. اخويا، بغينا غير نقرا اسئلة الشاطئ. عليكم اسمع. السلام. السلام عليكم، الله يحفظكم. بغينا نسولوك هذا الشاطئ، شنو الشاطئ؟ هذا الشاطئ فين كاين؟ هذا الشاطئ يعني الشاطئ ديال البحر فين كاين؟ نعم. الشاطئ، خلي الشاطئ في البحر، يعني اشنو البحر كاين هذا فين؟ في الداخلة ولا فين؟ الداخلة ولا العيون؟ في الداخلة، داخله. الداخله. الحمد لله اخويا، غير هذا كيقولوا الشاطئ، كيقولوا الشاطئ فم البئر. الشاطئ فم البئر، يعني غير فين جاية هاد الدخلة هادي؟ في المغرب ولا فين جاية؟ فين من بلاصة؟ فين جاية الداخلة اخويا؟ فين جاية؟ الداخلة اخويا في الداخلة اخويا، في الداخلة، في الصحراء اخويا، في المغرب. الحمد لله. هادشي اللي كنسمع، نسمعو اخي ديالي. هادشي اللي بغينا نسمعو اخي. اسمع اسمع، انا هادشي معك اللي بغينا نسمعو. بلاتي بلاتي، معك خوتك اخويا من برا، كاين من الدار البيضاء وكاين من سويسرا ومن فرنسا ومن انجلترا، خوتك هادو كاملين كيهضروا معك. الله يحفظك اخويا. واش الصحراء؟ متشرفين متشرفين. واش من صحراء هادي كتكلم؟ الفرون، تشرفين ديال واش من صحراء كتكلم عليها؟ واش الصحراء مغربية ولا غربية؟ مغربية كيقول. اللهم بارك اخويا. اللهم شكرا. الله يكبر فيكم. الله يحفظك اخويا والله يجعل. شكرا اودي الله. شكرا اخي. تبارك الله عليكم، تحياتي، تبارك الله عليكم. لا غير باش يسمعوها الكراغيله، فهمت؟ باش يسمعوها الكراغيله، باش نعصبوهم، فهمت؟ نلعبوا لهم على الاعصاب، من يسمع الصحراء المغربية هذه هي الداخلة اللي باش تقصاهم. يتجنن. هذا هو البحر. والله. يعني هما قادرين، هذا هو المحيط الاطلسي عباد الله، هذه هي الداخلة. قربي قربي الماء، وريهم الماء ديال المحيط الاطلسي، وريهم. رش علينا شوية د الماء، رش علينا شوية د الماء. هذا راه مبارك، هذا مبارك، هذا هو اللي كيداوي الفقر ديال الكراغيله. رش شوية، رش شوية، الله يخليك، رش علينا شوية. كبسوا الاخوان، كبسوا كبسوا كبسوا، الله يخليك. ديري ليهم الرقية. سفيان راه باغي يطلع، سفيان راه باغي يطلع، شكون يعطينا بلاصة؟ انا غنزل، انا غنزل، يلا السلام عليكم. الله الله، سفيان غادي يطلع، والله الا زوين، دابا كملات. خويا رضوان، ايه واحد الدقيقة وننزل بغيت. تبارك الله على سيدي سفيان. السلام عليكم. عليكم السلام. السلام سي سفيان، مرحبا. بعد وسي avant tout، قبل كل شيء.